السلام عليكم، انا وهبه من قناه وهبس. زي ما انتم شايفين الحمد لله القناه رجعت. قبل ما ابدا احب اشكر كل الناس اللي ساعدتني ويعتبر دعمتني وعملت فيديوهات عني عشان الموضوع ينتشر. انا صراحه ما كنتش متوقع كميه الدعم اللي انا ممكن اخده او كميه الناس اللي جت ساعدتني عشان اعرف ارجع القناه. يعني انا الصراحه مش عارف اعبر عن امتناني لكل الناس اللي بتتفرج. يوم 13/8 انا جالي مخالفتين حقوق طبع ونشر. المخالفتين جم عن طريق ايميلات من كليه التجاره. انا كنت مفكر ان ايميلات كليه التجاره يعتبر اللي بيستخدمها ناس شغالين في كليه التجاره، او اللي استخدمها ده المفروض شخص مهم في الكليه. معرفش ان اي حد ممكن يعمل الايميلات دي او اي حد ممكن يقدم ان هو يعمل ايميل زي ده. فالموضوع طلع سهل اساسا ان انت تعمل ايميل زي ده. فلما لقيت المخالفات بالايميل ده انا اتصدمت واترعبت مره واحده عشان في ريسك ممكن القناه تتقفل او تتمسح. فانا على طول ربطت اللي حصل بالفيديو اللي انا كنت عامله قبليها بيوم بشادي سرور. قلت في الفيديو اللي انا بشك ان شادي سرور، طلع الموضوع غير كده تماما. شادي سرور ملوش اي علاقه. حتى انا كنت في الفيديو كنت شاكك وكنت بقول ان انا بشك او مش متاكد 100% اللي هو شادي سرور، وطبعا ما طلعش شادي سرور. يوم اللي حصل لي فيه المخالفات دي قبل اساسا ما انزل الفيديو او اقول للناس اللي انا حصل لي او جالي المخالفات دي، في شخص دخل كلمني وقال لي انا الوحيد اللي هقدر اساعدك ان المخالفات دي تتشال، ويعتبر هحميك من اي حد يعمل لك مخالفات تاني او سترايكس تاني. وطبعا الراجل ده عرض عليا انه هو عنده شركه واللي انا انضم للشركه او للنتورك اللي عنده دي لانها هي يعتبر اللي هتحميني. وغير كده اللي انا ممكن انزل اي فيديو عمر اي حد ما هيعرف يديني كوبي سترايك. وغير كده قال لي ان فلوسك هتكتر، واما تنزل فيديو كل الفلوس اللي انت هتاخدها الضعف، وهتحميك من اي حد ممكن يعمل معاك كده تاني. وبعت لي السكرين شوت دي وحتى اسم الشركه مكتوبه في السكرين شوت. قلت له تمام، ووافقت على كل حاجه يعتبر، لان انا كنت مستني اي حد يجي يساعدني. للفيديو اللي نزل كنت انا مش عارف اي حاجه او معرفش ايه اللي حصل ده او حصل ازاي، فانا كنت محتاج المساعده. وبعدين ما وافقت ان هو يدخلني النتورك او يحل لي المشكله اللي هي مشكله المخالفات، راح قال لي دخلني مانجر او مدير في القناه بتاعتي. يعني المفروض اديله الايميل والباسورد عشان يخش القناه، عشان قال لي لازم لما تخش نتورك تديني الايميل والباسورد عشان اعرف اربطك بالنتورك بتاعتنا. وطبعا اللي يعرف طريقه الربط بالنتورك مش كده خالص. الربط بالنتورك بيكون بس بلينك القناه وهم بيبعتوا لك رساله، مش بالايميل ولا بالباسورد اللي انت تديهم الايميل والباسورد. دي مش الطريقه خالص. فانا شكيت الصراحه يكون هو السبب اللي بيعمل مخالفات وهو بس عايز يسرق القناه، وما اديتلوش اي حاجه. بعدين قال لي خلاص ابعت لي فلوس وانا اشيل لك المخالفات وهسيبك في حالك، بس اديني فلوس في المقابل. فانا اتاكدت 100% ان هو عامل المخالفات وبيعمل كل ده عشان يسرق القناه. فرفضت اكيد اديله اساسا فلوس عشان القناه اساسا ما بتجيبش فلوس، اللي هو يعني انا غني او كده. فقال لي خلاص اديني القناه الثانيه اللي انت لسه فاتحها. وانا كنت في الفيديو اللي فات قلت ان انا فاتح قناه ثانيه وهي دي اللي حامل عليها الفيديوهات. هو قال لي انا عايز القناه دي. القناه دي كانت جايبه 10000 سبسكرايبرز او مشتركين في اقل من 24 ساعه. فهو قال لي خلاص انا هاخد القناه دي وهسيبك في حالك وهشيل المخالفات. فانا للاسف انا اديت له القناه الثانيه على امل اللي هو يشيل المخالفات ويسيبني في حالي. فانا يعتبر صدقت الحرامي. الحرامي ده هو احمد شربيه. انا عندي اسمه الكامل وعنوانه ورقم بطاقته واهله، عندي كل المعلومات اللي ممكن توديه في داهيه. المشكله اللي الشخص ده طلع ما عملش كده معايا لوحده، في 5 يوتيوبرز تانيين كلموني قالوا لي حصل معايا نفس اللي حصل لي بالظبط وبنفس الطريقه وبنفس الايميلات. وبعد كده اكتشفت ان هو الشخص الوحيد اللي بيسرق قنوات في اليوتيوب. هو الوحيد الشخص اللي بيسرق القنوات او بيعمل الطريقه دي في اليوتيوب، لانه يعتبر واخدها تجاره. عنده بقى قنوات كتيره اللي هي النوع بتاع الاغاني الحزينه والمهرجانات اللي بتبقى شغاله على مسلسلات تركية. عنده قناة تانية بتاعت كورة. عنده قناة تالتة اللي هي انظر فضيحة الفنانة. الحاجات اللي ترندنج كلها بيسرقها وبينزلها على القناة. عنده قنوات بالعبيط. قنوات افلام عربي. المشكلة لما خد القناة التانية بتاعتي حط القناة بتاعته في الفيفوريتس بتاعت القناة اللي سرقها، ونزل فيديو في القناة اللي سرقها وهو منتحل شخصيتي على اساس ان هو انا اللي بنزل الفيديوهات، وهو يعتبر كان سارق القناة. وكتب بالتشانل بتاعته
كاتب وبيقول كلنا مع وهبه، ادعموا يا ناس بنموت والله. فدي اساسا القناه بتاعته، وهو يعتبر فضح نفسه ان دي قناه من القنوات اللي هو يعتبر سارقها واللي بيديرها. القناه بتاعته دي بتنزل اغاني حزينه نصها مسروق على مسلسلات تركي. تيجي تخش على الشانل وتخش على الاباوت بتاع الشانل حاطط اسمه وحاطط نمرة تليفونه، فهو يعتبر بغبائه فضح نفسه بنفسه. يعني مفيش من كده غباء، عبدت مشاهدات ولايكس. واما بيسرق اي قناه بتاعت يوتيوبر صغير ويضحك عليه، اليوتيوبر اللي حصل له كده ممكن ييأس وما يكملش. والحراميه دول بالتشانلز والقنوات بتاعتهم هم دول اللي يبقوا على الساحه، وهم دول اللي ياخدوا المشاهدات، واليوتيوب بيبروموت الحاجات دي اكتر مش الاوريجينال كونتنت بتاع اليوتيوب الصغير، لانهم بيمنعوا المنافسه، بيمنعوا الاوريجينال كونتنت. يعني انت مثلا لما تخش على الترندنج بيج، الفيديوهات الشائعه في مصر، بتخش تلاقي فيديوهات غريبه كلها، ما تلاقيش ورا الفيديوهات دي بيرسوناليتي او اوريجينال كونتنت، غير فيديوهات قليله جدا. بتلاقي معظم الفيديوهات غريبه، غير مثلا ما تخش على اي فيديوهات شائعه بتاعه اي دوله تانية او اي بلد تانية. هنا في مصر الموضوع مختلف. هم ليه اليوتيوبرز الصغيرين اللي بيعملوا اوريجينال كونتنت معظمهم مش بيكمل ليه؟ واللي بيكمل اللي بيعمل الفيديوهات الغريبه المسروقه اللي بتلاقيها دايما على الترندنج وتلاقي واخده مشاهدات كتيره. وده عشان اللي بيحصل ده. احنا لو عايزين كوميونتي مصري كبير على اليوتيوب، عايزين يوتيوبرز كتار يكونوا على اليوتيوب المصري زي الخليج وزي امريكا وزي اوروبا، لازم نهتم بالسمول يوتيوبرز اللي بيعملوا اوريجينال كونتنت. لان عدد اليوتيوبرز اللي في مصر قليلين جدا بسبب ده، بسبب البلطجه والتجاره اللي الحراميه بيعملوها معانا. لان بعد ما بيحصل كده يعتبر الالجوريزم بتاع اليوتيوب بيبرموت او بيدعم الفيديوهات المسروقه او القنوات اللي بيبقى صاحبها زي احمد شرابيه ده الحرامي. الحاجات اللوغاريتميه اللي اليوتيوب بيعملها عشان يبروموت او يخلي خلي الفيديوهات تظهر للناس، المشكله اللي الفيديوهات بتاعتهم بس اللي باقيه وهي المحميه. يعني انا مثلا عشان ناس عارفاني كتير وناس بتتفرج عليا، انا عرفت احل المشكله دي، عرفت ناس تساعدني. المشكله بقى ان في يوتيوبرز كتير صغيرين بيحصلوا فيهم نفس الموقف. ناس دخلت تقول لي حصل معايا نفس الشيء، لان احمد شرابيه ده يعتبر سارق قنوات بالعبيط وعمل كده مع قنوات بالعبيط. انا واحد منهم، بس انا اللي وصلت صوتي وفي ناس ساعدتني. المشكله هنا ان لو حصل كده مع اي يوتيوبر صغير تاني مش عارف يوصل صوته، هل هيعرف يحل المشكله؟ كده يعتبر حلمه هيتدمر ومش هيكمل. لان في ناس كتير بيحصل لهم نفس الحكايه وما بيعرفوش يوصلوا صوتهم او يعرفوا يتكلموا او يعرفوا يحلوا المشكله. يا رب اليوتيوب يعرف المشكله دي، يا رب يا رب يا رب اليوتيوب يعرف المشكله دي. مش اي ايميل يجي لليوتيوب يقول الفيديو ده بتاعي او يخصني او انا بمتلك حقوقه، الموظف يعتبر الغلبان بيبص على الايميل اللي يعتبر شكله رسمي فيصدق ويمسح الفيديو ويدي مخالفه للي هو اساسا صاحب الفيديو وصاحب المحتوى. يا رب المشكله دي تتحل واي يوتيوبر حصل له كده ما يفقدش الامل، لان الموضوع بيحصل كتير. واي حد طالع في اليوتيوب اليومين دول او في الوقت ده ليه العرضه ان هو يحصل له نفس اللي حصل لي. كل اليوتيوبرز اللي طالعين ممكن يحصل لهم كده. فيا رب يا رب لو حد حصل له كده ما يفقدش الامل ويكمل ويعاند، لانه هو اللي معاه الحق، وما يخليش الحراميه دول هم اللي يكسروه حلمه. لان المستقبل للاوريجينال كونتنت. لو احنا عايزين كوميونتي كبيره في مصر وفعلا المصريين اليوتيوبرز يطلعوا بشكل قوي ينافس الخليج وينافس امريكا، هو ده المفروض نعمله، اللي مفيش حد يفقد الامل ونحل المشكله كل يوتيوبر مصري بيتعرض له. شكرا لاي حد اتفرج على الفيديو. انا كنت محتاج اوصل الرساله دي، ومحتاج كل الناس تعرف ايه اللي بيحصل في اليوتيوب المصري. والناس الحراميه زي احمد شرابيه ده لازم يقف عند حده. وانا بس دي رساله لليوتيوب انه يعرف ايه اللي بيحصل، ورساله لاي يوتيوبر صغير انه لازم يكمل، وهيعملوا كده عشان يوقفوه ولازم يكمل غصب عنهم. شكرا جدا، شكرا جدا. الحمد لله ابدا انزل فيديوهات عادي.